ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. والنهارده معانا 3 قصص رعب من قصص المتابعين، بس المره دي مش هنحكيها على الطريق زي الفيديو اللي فات. المره دي جايب لكم شموع ودموع ودروع وقطه سودا حلوه اهي علشان تعيشكم مود الرعب. ويلا يا عم جهز الفشار والشيبسي والبيبسي وقهواتك وشوكولاتاتك، واهم حاجه تركب سماعاتك علشان تبقى عايش جوه القصه. ويلا نبتدي نحكي اول قصه من قصص المتابعين. بتقول صاحبه القصه الاولى: أقسم أخي الكريم إن هحكي لك الحقيقة كاملة. كنا عيلة ميسورة الحال، كان والدي موظف، كنا صغيرين وما نفهمش حاجة، وكانت أمي تكره البنات كره ما يتوصفش، لكن ما كناش عارفين تصرفها ده سببه إيه. وكان والدي شوية يقف جنبنا وشوية لأ، مع العلم إننا كنا في قمة الأدب والأخلاق، وكنا بنتميز بجمال خارق، حتى الناس كانوا بيفتكرونا أجانب من فرنسا. قدرت أمي إنها تأثر على والدي علشان يوقف أختي الكبيرة من الدراسة ويجوزها، ووالدي جوزها وهي صغيرة في السن من مدير إدارة. وما اكتفتش بالأولى، قدرت كمان إنها تجوز التانية، وكل ده علشان تتخلص مننا. وبقيت أنا مع أخواتي الصغيرين، لكن أنا كنت مدركة ليها كويس وعارفة أعمالها الشريرة معانا ومع والدي، وكانت بتمارس والعياذ بالله الشعوذة علشان الكل يكون تحت طوعها. مرة كلمت والدي في السر وفهمته إني على علم باللي بتعمله أمي، فراح يبكي وقال لي: أنا خايف إني أموت وتوريكم الويل وتعيشكم في جحيم من ورايا. وبس وكده وسكت وما شرحليش السبب. وفي يوم من الأيام والدي قال لي: أنا عايز أديكي سر ما تقولوهوش لحد. فقلت له: سر إيه؟ فخد بإيدي اليمين ومسح عليها بإيده وفضل يقرأ القرآن، مع العلم إن والدي كان حافظ للقرآن، ونفخ في إيدي وقال لي: هتفهمي مع الزمن. بعدها بسنة اتجوزت براجل ثري، لكن للأسف بعد 3 شهور من جوازي اتوفى والدي في حادثة سيارة، وفضلت أمي مع أخواتي. وهنا ابتدى الرعب الحقيقي. أمي كانت متجوزة من عفريت قوي وفتاك وقاتل ومصاص دماء، وفرحت فرح كبير إنه قتل والدي بحادثة سيارة، وراحت تنتقم من إخواتي. عملت سحر لأختي الكبيرة ودمرت حياتها بالطلاق، وبعدين أختي الصغيرة نفس الروجيتا ودمرت حياتها بالطلاق. وكانت عندها القدرة انها تقنع الناس اننا احنا اللي غلط، وكانوا اخواتي البنات عايشين تحت سيطرتها زي الخدامين، وما بقاش فاضل غير دوري انا. وقالت لاخواتي عليا: خلاص الدور جاي عليها، واجيبها خدامة عندي يلي كانت مصاحبة ابوها ضدي، واتخلص منها بالموت، لازم تموت. كل ده والعفريت بيمليها بالسحر الفتاك وبيعرفها تعمل ايه. هو كان عارف كويس انه ما يقدرش يعمل لي حاجة، لكن وللأسف قدرت على زوجي وخلته مجنون وحاول يقتلني، لولا ان ربنا كان معايا. وبعد كده حصل الطلاق ورحت لها مع أولادي. كانت في قمة السعادة والخوف مني في وقت واحد. الشيطان اللي جواها كان عارف ان اقدر اتغلب عليه، ومع الأسف كانوا اخواتي الأولاد مطيعين ليها من الخوف من الأذية. نسيتهم ان هناك رب العالمين القوي. كنت اعرف كويس انه هو اللي جواها لما تبرق بعينيها. فخدت السكينة من المطبخ ورحت هددها وقلت لها بصوت عالي: انا هذبحك. خافت وقالت لاخواتي الولاد: لازم تخرج من بيتي هي وولادها والا هتقتلني. وفعلا اشتريت بيت ومشيت من عندها. لكن اخواتي البنات عاشوا معاها، او بالاحرى مع الشيطان الرجيم، ابشع عيشة. مرة اختي الكبيرة قالت لي انها جابت تفاحة وقالت لي لازم تاكليها لوحدك، فنسيت اكلها وخدتها بنتي الصغيرة واكلتها. وفي الصبح بنتي ما قدرتش تقوم وبقت مشلولة، وخدتها المستشفى الأطفال وفضلت فيها 20 يوم وماتت البنت وكان عمرها 6 سنين. وبتكمل وبتقول صاحبة القصة: أقسم بالله يا أخي أنا بحكي لك عن الواقع المرير اللي احنا عايشين فيه. وفي سنة 2017 وفي شهر ديسمبر اتصل بي أخويا يقول لي إن أمي بتهدد مراته الحامل وفاتها وقت الولادة، ودخلت في شهرها التاسع وما توجعتش أبدا ولا حاسة إنها عايزة تولد. فخدت عربيتي ورحت لهم، ولما أمي شافتني اندهشت وقالت لي: انت بتعملي ايه هنا؟ فابتسمت وقلت لها: جيت أزوركم بس. كانت مرات أخويا بتبكي من الخوف، وأمي ما كانتش سامحة لأخويا إنه ياخدها لطبيب النساء بحجة إنها لسه ما جالهاش المخاض.
قلت لمرات اخويا انت ازاي ساكتة على نفسك كده ومش عايزة تكشفي؟ فصرخت امي في وشي وقالت لي وانت مالك بتتدخلي ليه؟ يلا اخرجي من بيتي. ما اهتمتش بيها واخدت مرات اخويا وجريت بيها على المستشفى، وهناك كانت الصعقة والمعجزة الكبرى. كان الحمل في بداية الشهر العاشر، والطفل والأم كانوا في خطر الموت، والحمد لله قدروا الدكاترة ينقذوهم بعملية قيصرية ونجحوا الحمد لله. ما اتصلتش بيا أمي ولا سألتني انت خدتيها أنهي مستشفى ولا اطمنت عليها، بس أنا قلت أعمل اللي عليا وكلمتها وقلت لها إنها ولدت خلاص، وبقدرة الله وبركاته أنقذت الأم وابنها. وبدل ما تشكرني أقسم بالله فضلت تصرخ فيا صريخ في التليفون وسمعتني أقذر الشتايم في الدنيا، وبعدين حرمت عليا دخول بيتها نهائي وإلا هتقتلني. طبعا الشيطان اللي جواها هو اللي كان بيهددني، ومن الوقت ده وأنا ما دخلتش بيتها أبدا، ولحد دلوقتي عمالة تمارس طقوس السحر والشعوذة بتاعتها. ومع الأسف إخواتي لسه تحت رحمتها لحد دلوقتي، إلا أنا اللي اخترت إن أبعد عنها، والحل هيفضل عند ربنا وحده. وللأسف محدش هيصدقنا، هي بتتصرف قدام الناس زي الملايكة. وبتكمل صاحبة القصة وتقول لو فضلت أحكي لك قصتي مش هتصدقني، والقصص المرعبة اللي عايشين فيها اخواتي معاها. هم بيطيعوها علشان مذعورين وخايفين على أولادهم منها، لكن أنا دايما أنصحهم لا خوف إلا من الله. فكانوا يقولوا لي ما عندناش حل، دي أمنا لازم نطيعها وفق تقاليدنا وديننا بحكم إننا مسلمين. فكنت دايما أنصحهم وأقول لهم لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، لكنهم خافوا من كلام الناس. تتصور يا أخي إنها حاولت تنتقم مني وبعتت لي أختي عندي وراحت مهدداها لو ما حطتليش سحر راح تطردها في الشارع هي وعيالها. وبالفعل جت أختي عندي وحطت لي عمل في البيت. تصور بعد 3 أيام شفت الويل، كل شيء اتحرق عندي، ورغم كده ما خفتش ورحت أقرأ آية الكرسي بدون توقف لحد ما ظهر لي 2 رجالة لابسين اسود، وبرضه ما وقفتش قراية الكرسي لحد ما نطق واحد فيهم وقال لي أمك بعتانا نجننك، لكن احمدي ربك إنك محمية من طرف أبوكي وما نقدرش نعملك أي حاجة. أقسم بالله اللي بقوله ده حصل، وخبيت السر عنهم كلهم علشان محدش يعرف ايه اللي حصل لي. واتغاظت واتجننت وكانت عايزة تعرف عن طريق اخواتي ايه اللي حصل لي بسبب العمل بتاعها، لكني فضلت السكوت كأني ما شفتش ولا سمعت اي حاجة. وهنا عرفت انها لا قوة الا بالله العلي العظيم. ولما رحت لواحد من الشيوخ وحكيت له قصتنا طبعا اتصدم، لكنه صدقني وطلب مني ان ما زورهاش ولا هي ولا اخواتي يعرفوا اي حاجة عن اخباري علشان تيأس وتسيبني في حالي. ولسه عايشين الكابوس ده لحد دلوقتي. ولحد هنا وخلصت القصة الاولى، والجهاز واستعدوا علشان احكي لكم القصة اللي بعدها. بتقول صاحبة القصة التانية حصل ان عشت 5 سنين في شقة بالمعادي، بس كان كل يوم ظاهرة تحصل فيها شكل لحد ما العمارة كلها بقى فيها ظواهر غريبة ومرعبة. مع العلم ان في اوضه من الاوض يوم ما اخدنا الشقه دي كان جوها مريب. ولما سالنا صاحبه الشقه ايه السبب انك هتسيبيها وهتاخدي ايجار بره، قالت ان ابنها وبنتها مش حابين المنطقه وعايزين ياخدوا بمكان تاني واحنا اللي خدناها. مرة أول أسبوع تمام، طبعا نمنا زي الميتين من تعب رص العفش. بدأ أغلبيتنا نقوم من النوم في نص الليل من غير سبب، ونتجمع كلنا بالصالة لحد الفجر وننام. احنا كنا أسرة مكونة من أب وأم و4 بنات وولد. الغرفة المريبة اللي حكيت عنها في الأول كانت من نصيب الأخ، لأنها كانت هادية جدا بعيد عن أي دوشة خارجية، فاختارها أخويا. الشقة جوها كان مكتوم جدا، ومهما نورت فيها من الأنوار أو فتحت شبابيك برضو مكتومة. المهم أول واحدة ظهر لها شيء هي ست الله يرحمها، كانت نايمة بأوضتي وشافت واحد قاعد على الأرض لابس بنطلون وقميص ومميل راسه وساكن ما بيتحركش. وبدأت تنادي على أخويا وبابا لأنهم الوحيدين اللي معانا في البيت. وفجأة الشخص ده اختفى. ستي حكت اللي شافته تاني يوم ومحدش صدقها علشان سنها كبير، وبابا وقتها قال إنها كبيرة وبتخرف. وقتها لو حد بالبيت لوحده حرفيا ممكن يطلع يجري من الشقة، لأن أغلب الظواهر اللي كانت بتظهر من خيالات بتحصل بسرعة رهيبة، من أصوات طقطقة لأصوات جر، لمثلا جسمك يقشعر وانت في الحمام، لإحساس البرودة المفاجئ لو كنت بروق الأوضة أو مثلا كنت في المطبخ. تاني شيء
خالتي جت باتت عندنا، وفي يوم صحيت الصبح قالت إنها تمشي، لكن مع إصرار ماما معاها بالكلام علشان تعرف السبب، فخالتي قالت لها إنها كانت نايمة وقامت بالليل بدون سبب، فلقت واحد واقف في الصالة طويل وملامح وشه مش باينة ولابس بنطلون وقميص وواقف جنب حوض السمك. فخالتي بدأت تنادي على اسم أخويا أو بابا، لكن حصل لها موقف خرسها بمعنى الكلمة، وهي إنها شافته رفع إيده وفضلت تطول إيده لحد ما وصلت لطرقة الحمام وأوضة أخويا، ودخل جوه ظلام الطرقة واختفى. وحلفت خالتي ما تنامش عندنا تاني. بدأت ماما تلاحظ فعلا الشعور الغريب في الشقة، وبالأخص لو هي لوحدها فيها. اللي حصل بعد كده، أختي نايمة ولقيته واقف عند باب الأوضة، فقالت له بابا، مردش عليها، وبقى يقرب عليها وهي متخيلة ان ده بابا، لان بابا دايما بيلبس قميص وبنطلون. فلما بدأت تركز لرجله اللي مش لامسة الأرض وبيقرب وهو شبه طاير ولسه هتصوت، لقت بابا دخل الأوضة ونور عليها النور لأنه سمعها وهي بتقول بابا. ومن يومها بدأت أنا وإخواتي نتجمع بغرفة واحدة ننام مع بعض. أنا كنت الصغيرة بينهم، وكالعادة نايمة وسط إخواتي، وحاجة همست بوداني باسمي إن أصحى، وبالفعل صحيت. أنا قلت ممكن أخت من إخواتي بتصحيني، لكني قمت لقيت إخواتي نايمين وباب الأوضة مقفول، وبعدين الباب اتفتح ولقيت شخص واقف لابس بنطلون وقميص مش باين منه غير من أول رجله لحد صدره، ووشه متلاشي جوه الضلمة اللي كان كسرها ضوء الشيش من الشارع. فبقول له بابا واقف ليه هناك؟ مردش. فقلت محمود انت ده؟ لو بتهزر هقول لبابا. وعيني جت على رجله، صوابع رجله طويلة جدا زي صوابع الايد. ملحقتش استوعب اي حاجة غير ان صوت والبيت كله صحي، وفضلوا يهدوا فيا. وعدى اليوم. اخر مرة دي هي اللي ممكن كانت الفاصل بجد وجذري. كنا قاعدين كلنا نتفرج على التلفزيون، وفجأة الإشارة قطعت. فبابا قال لي إن آخد أختي الكبيرة وأطلع فوق السطح أحرك بس السلك وأنزل. وبالفعل طلعت الدور التاني والتالت والرابع. اتفاجئت بباب الشقة اللي فوق مفتوح ومحدش ساكن في آخر دور أصلا. قلت أنا ماليش دعوة، أنا هطلع أربط السلك وخلاص. لقيت على السلم مرتبة مرمية، دوست عليها علشان أطلع السطح، لكن والله ما كانت مرتبة عادية، كان جواها حد، لاني دوست على رجليه وطقطقت. ولما اتفزعت لقيته بيلف وشه جوه المرتبة كأنه حبيس جواها. جريت انا واختي تحت في اقل من 3 ثواني، عيطت وحكيت لهم. طلع بابا وماما واخويا حبوا يتأكدوا، فعلا لقوا المرتبة لكن ما لقوش اللي كان جواها. وانا طلعت علشان اتأكد من اللي شفته، فبابا قال لي كان بيتهيألك، لكن والله كان جد. ولما جه تاني يوم أختي سألت العمارة كلها عن حد سايب مرتبة امبارح فوق، فقالوا لأ، ومحدش أصلا ساكن بآخر دور. أخويا صدقني لأنه كان بيحس بده، فطلع معايا فوق. لقينا هدوم لراجل مرمية، وبعدها الدور الأرضي راجل من العيلة اللي كانوا عايشين فيه، الراجل ده اتلبس. وبعدها سيبنا الشقة. وأقدر أوصف لك موقع العمارة، بس يمكن اللي عايش فيها هيعرف. وبس، ولحد كده خلصت القصة التانية. واستعدوا علشان احكي لكم على القصة التالتة والأخيرة. القصة التالتة على فكرة أنا حكيتها قبل كده على اليوتيوب، لكن حكيتها بشكل مختصر في الفيديوهات القصيرة، لكن المرة دي هحكيها لكم بشكل طويل ومفصل. بيقول صاحب القصة: السلام عليكم ورحمة الله، أنا من الوادي الجديد، سواق، كنت شغال على ميكروباص الواحات الداخلة، بنقل ركاب من قرية لقرية. وجه في يوم واحد من السواقين اللي في ميكروباص بيسافر من مركز الداخلة لمركز الفرافرة حوالي 300 كيلو. قال لي في ميكروباص محتاج سواق. قلت له ماشي نشتغل عليه. فرحت لصاحب الميكروباص، أنا معرفوش، أول مرة أشوفه. فقال لي الميكروباص مركون في الجراج، خده اغسله وغير له زيت، وانا هشوف مع الموقف الدور بتاعك امتى. فرحت غيرت له الزيت وغسلته ورحت على الموقف. فقالوا لي دورك 5 الصبح قدام الأتوبيس العام، فكان لازم أبيت في الموقف. وكنا في شهر 1 والجو كان برد شديد. أنا جبت بطانيتين ونمت في العربية. وعلى الساعة 2 بالليل لقيت واحد بيخبط لي على الإزاز، فافتكرت سواق من اللي معانا في الموقف،
فبقول مين؟ قال لي أنا عايزك توصلني حتة اسمها الموهوب، والمنطقة دي بينا وبينها 30 كيلو. فقلت له معلش شوف ميكروباص تاني علشان أنا لسه الدور ما جاش عليا وعايز أنام شوية. فقال لي معلش ده أنا مستعجل واللي أنت عايزه خده، وقال لي سعر مغري. فقلت له ماشي يلا اركب. ركبت، وطبعا احنا عندنا السواقين اول ما بنتحرك بالعربية الصبح بنشغل القرآن. فقال لي معلش ممكن تطفي التسجيل؟ قلت له ماشي مفيش مشكلة، بس انا ما طفيتش التسجيل، انا وطيت الصوت على الاخر. وانا في الطريق سامع صوت واحد بيخبط على طابلوه العربية بايده. بصيت على الزبون اللي جنبي لقيت ايده محطوطة جنبه، فاستغربت الصوت ده جاي منين. فبصيت عليه تاني لان الصوت كل شوية بيعلى، لكن الراجل زي ما هو ايده جنبه وقاعد زي الصنم. فوصلنا عند مطلع، والمطلع ده بتحصل فيه حوادث كتير. فلقيته قال لي اقف هنا، فوقفت بالعربية وهو نزل. واول ما نزل من الباب ما لمحتوش حتى في المرايات. نزلت من العربية بص عليه ما لقيتهوش، هو راح فين الراجل ده؟ وانا واقف مستني عدى عليا سواق ميكروباص شكله يعرف صاحب العربية اللي انا شغال عليها. فقال لي انت ايه اللي جابك هنا وواقف هنا ليه؟ فقلت له ده انا كنت بوصل واحد ونزل وبصيت ما لقيتهوش. فقال لي هو انت راكب العربية دي من امتى؟ قلت له انا لسه اول يوم ليا اركبها وكنت مبيت في الموقف. فقال لي معلش حصل خير الحمد لله، خد العربية وروح وابقى هات رقمك وهبقى اكلمك الصبح. فاديته رقمي ومشيت، وانا مش عارف امشي اروح ازاي، وازاي ده حصل، هو انا كنت بحلم ولا ايه؟ وصلت الموقف ووقفت مطرح ما كنت واقف، قعدت راجع نفسي. انا فعلا كنت مغير زيت العربية ومصفر العداد قبل ما اتحرك، وبصيت على العداد لقيت فعلا انا مشيت 60 كيلو، يعني انا ما كنتش بحلم. فرحت متصل بصاحب العربية وقلت له تعالى الموقف دلوقتي حالا. قال لي خير في ايه؟ قلت له لما تيجي هتعرف. ولما جه حكيت له على اللي حصل. فقال لي معلش انا ما كنتش عايز اقول لك ان العربية دي في المطلع اللي انت رحت عنده كانت اتقلبت ومات فيها 6 نفار، وبعد ما اتوضبت بعد الحادثة كل اللي يركب العربية دي بيشوف حاجات غريبة. فقلت له خد يا عم مفاتيح العربية بتاعتك وكان الله يحب المحسنين. ولحد هنا خلصت القصة الثالثة والأخيرة. ورب تكون القصص دي عجبتكم، وما تنسوش لو القصص دي عجبتكم تعملوا لايك وشير للفيديو من كل أكاونتاتكم ومن كل مواقع التواصل الاجتماعي. واشوفكم إن شاء الله بألف خير في حلقة جديدة وقصص جديدة، وأقول لكم مع السلامة.